عليكم، مرحبا بكم. راكم في الميم rooftop فوق في la terrasse وين عندنا المونسترو. اليوم جينا باش نقدموا لكم المونسترو تاعنا. على بالي بوستيت لكم بزاف عليه كدا، شفتوا اللحم اللي يخرج من المونسترو. donc ال fumoir تاعنا c'est plus un barbecue، donc اللي نطيبوا به في هاد la fumée. donc c'est un barbecue texan تاع معروف بزاف في ال sud تاع les États-Unis، خدموا به بزاف تما. كاع tout ce qui est le sud يموتوا على brisket، على beef ribs، على كاع la cuisson هادية à basse température ب la fumée اللي ça dépend واش من قطعه تاع اللحم طيب plus rapide ولا moins rapide. mais عندك تروح من 5 6 heures حتى كاين même حوايج يطيبوا في 2 heures هكذايا حتى 16 ساعة ولا 18 ساعه، même des fois 24 heures تاع cuisson غير بهذه la fumée اللي تكون سخيخنه شويه. donc طيب بالسخانه تاعها الصغيرة هكايا. en plus راهي يخيروا هما واش من حطب. حنا par exemple هنا نستعملوا بزاف في الحطب تاع الزيتون هكا، donc باش يمدوا la saveur تاع الحطب هذيك في اللحم تاعهم ويطيبوه غير بالعقل، parce que الطياب بالعقل هذا اكثر من التجمار. التجمار راك على الجمر direct، هنايا الجمر راهو à côté، تجي غير هذاك الدخان، هذاك يجي غير هذاك الدخان بال goût ديالو باش يلحق اللحم تاعكم. donc المونسترو هاوليك هذايا c'est ال tank principal، donc اللي يطيب فيه اللحم اللي نحطو فيه اللحم تاعنا اللي انا ناسيزونيو فيه. donc نوريكم كيفاش. هنا عندكم ال tank اللي نشعلوا فيه النار. وكما راكم تشوفوا النار يتشعل هنا غير بالعقل هكا ولا لا، خليها تتجمر كما راكم تشوفوا وتشعل، يشعل الحطب ديالنا. نشعلوا حنا au naturel، ما نديروش l'alcool ولا هذوك ال diluant ولا عبايش. حنا نديروا شوية تاع جمر ونحطوا شوية تاع تبن، نشعلوا بالتبن ونخليوها النار تشعل وحدها هكا. donc منا كيما راكم تشوفوا راه محلول هنا على ال côté باش الهواء يبدا يجوز، ودوك تشعل النار تاعنا ويبدا يبعث في la fumée. حنا ماذا بينا ما يتحركش الحطب بزاف باش ما نستعملوش بزاف بزاف الحطب، و l'essentiel الحطب يتحرك بالعقل ويبعث la fumée هكذايا. باش تكونوا على بالكم هدايا c'est un projet اللي طلعنا حنايا، donc on l'a dessiné avec l'ingénieur تاعنا هنايا طاهر in the house في l'hôtel M Suite Hotel، مع تاني la société qui est une société sœur Delta Précision هما اللي خدموا لنا هذا الشيء هذا. donc انا شفت بلي يعني حاب ندير un fumoir باش نجيب هاد اللحم البنين هذا للجزائر تاع حاجة اللي كليتها في ماريكان، ال sud تاع الماريكان، وقلت لازم نخدمو. donc رحنا شفنا à peu près كاش مخدومين وخدمنا واحد mais كيما حبينا حنايا. par exemple انا jamais تلاقيت به، sûrement كاينين بالك، mais حنا خدمناه semi-électrique. donc كيما راكم تشوفوا هنايا نقدروا نبرونشيوه هنايا، وهنايا درنا des comment dire des résistances. donc هنا لتحت داخل تحت هنا كيما راكم تشوفوا عندكم une résistance، ومليها ثاني عندكم une deuxième résistance هكا. عندنا même في هذا ال deuxième fumoir تاعنا اللي fumoir vertical يقدر يكومونيكي هنايا، نفتحو هنايا يكومونيكي هكايا، ونفتحو كيما راكم تشوفوا غير نفتح شوية هكا la fumée تبدا تخرج هنايا. donc هنايا يكومونيكي ثاني، وهذا ثاني درنا له كيما راكم تشوفوا une résistance تما، كاين ثاني résistance من تحت. هذا درنا له des plateaux parce que نقدروا نفيميو par exemple plusieurs poissons الحوت، نفيميو aussi des pièces de viande، نقدروا نفيمي même des légumes كذا. لازم تكون على بالكم بلي حنايا quand on a développé projet سينا باش نديرو en sorte باش يكونوا فيه plusieurs trucs هكا ولا لا، لا باش نفهموا. هذايا يقدر يكون barbecue donc texan fumoir، و même temps ثاني فيه barbecue classique. وكان نجبدو هادوما les bacs ونديرو فيهم الجمر نحطوهم هنا يولي barbecue. mais الحاجة المليحه فيه c'est un barbecue اللي تغلق كيما par exemple la marque Josper ولا Enka، les barbecues fermés اللي هما مخدومين بالجمر. نقدروا نحطوا الجمر هنايا، donc مخدومين pardon اللي يخدموا بالجمر. donc les barbecues à braise، les brasa كيما يعيطوا لهم، كيما Josper وكيما Enka، هذا كيما هما. donc نقدروا نكونتروليو ال température تاعنا، نغلقوا ونطيبوا بالجمر mais dans un habitacle fermé، donc dans un environnement fermé، donc ça devient comme un four à braise هكا ولا لا. donc هذا deuxième fonction تاعو en plus d'être un barbecue fumoir texan. En plus هنايا ça peut devenir مشوي، parce que نحيو هادوما les plateaux كيما هكذا، نقدروا نحيوه هكا، نحيوهم كاع يديك. وهنايا راك تشوف هنايا نعلقوا، عندنا هنا وين نقدروا نعلقوا المشوي تاعنا، نحطوا كبش complet ونشويوه toujours semi-électrique. وعلاش؟ باش نكونتروليو la température تاعنا، باش نقعدوا par exemple تحطوا température تاع 80 degrés حتى 100 degrés نغارديوها دائما هي. وعندنا toujours هذيك la fumée، mais on n'est pas obligé نستعملوا الشجر تاع كاع الدنيا ونحترموا هكذا الطبيعة تاعنا هكذا. En plus هدايا نقدروا نحطوا فيه هنا كيما راكم تشوفوا، كاين un thermostat اللي contrôler la température، ي contrôler ثاني l'humidité. هذا c'est un diffuseur d'humidité هكايا. Ça nous permet de faire quoi؟ De faire pendant le service que هذا ça devient ce qu'on appelle une hot box. هكذا نغارديو فيها اللحم ويقعد humide، ما ينشفش، ويقعد ال température تاعو bien 65 degrés، ونقدروا نغارديو اللحم سخون باش نقدروا نسربيوه. Donc c'est une autre option، ثاني option فيه تاع hot box، تاع كما تقولوا علبة سخونه. Donc وهذا يقدر ي devient aussi un fumoir léger غير بالتبان ولا ب les chips تاع poisson. Donc c'est un fumoir à poisson، c'est un barbecue fermé texan، c'est une hot box. Donc على بها المونسترو. Voilà خاوتي، سميناه المونسترو على هذا الشيء parce que عنده بزاف les options، عنده بزاف ريسان، عنده بزاف رجلين، يخدم كلش، يدين هكذا شغل اخطبوط كبير خارج من البحر. هذا هو المونسترو تاعنا. على بالي عطيتكم بزاف les informations، mais باش تعرفوا exactement واش الماشينه هذه دير. على بها parce que كاع الناس بداو يكتبوا لي، سقسوني وشنو هذا المونسترو. هذا هو المونسترو. Voilà، حنا جبنا les plats de côtes هكا. Donc هادو c'est les côtes، هذه هكذا تجي la côte de bœuf هنايا، وهادو les côtes كي يكملوا اللحم هذاك اللي فيهم، هذاك هاك اللي عجبنا بزاف، حنا ريكوبيريوه، نديرو خلطه. هذه خلطه فيها Worcester sauce، واحد la sauce بنينه بزاف anglo-saxonne هكذا، مليحة للحم، ونخلطوا معاها la moutarde ونديروا هذا ال liquide هذايا اللي هو شغل c'est une petite marinade، نمارينيوه فيه شوية ليله. ومن بعد عندنا هذا ال mix فيه فلفل كحل، فلفل احمر، فلفل دريس مدقدق، وفيه ملح gros sel تاع البحر، ونضربوه من الفوق هكايا باش نديرو ce que les Américains appellent un rub. هكا tu peux faire différentes recettes، كل واحد يدير واش يحب. كاين يحطوا فيه les épices، كاين يحطوا فيه les herbes، كاين يحطوا فيه les deux chili، واش حبيت. حنا هذه هي la recette تاعنا، سيينا ودرنا وشفنا وخيرنا différents تاع rub، ça dépend la pièce تاع اللحم. هذه نخدموها هكا، voilà، وكي نملحوها على برا bien باش تخرج vraiment بنينه la croûte، والداخل في الوسط équilibré. من بعد كيما راكم تشوفوا الدخان تاعنا نحطو على جهة les côtes. Voilà، ندخلو هكايا، نحطو la côte تاعنا هنايا هكايا. Voilà، كيما راكم تشوفوا برا bien sûr bien بلي كاين la marinade partout. غادي يدير ال rub تاعو من الفوق bien. لازم تملحها bien كيما كي تملح ستيكا bien باش طيبها في المقله، sauf que هنا عندك عسا بياسه كبيره. En général ندو train de bas de côte entier هكايا، قلبوه هاكا شويه. Voilà، لازم هكذا من الفوق. هنايا عندنا petit mix هكايا، واش نديرو به؟ Parce que كي تكون الحالة تنشف، donc هذه c'est une fumée sèche، une fumée تاني qui est chaude، donc elle va sécher شوية على برا. Donc حنا واش نديرو من بعد كي نكونو نطيبو، كي تبدا دير la croûte، هذا نضربو به من الفوق هكايا. C'est un mix اللي فيه vinaigre de pomme وفيه Worcester sauce تاعنا وفيه شوية ما هكا باش نمانتونيو الحالة تاعنا hydratée pendant la cuisson، pendant les heures de cuisson. Train de compte تاعنا راح نطيبوه 5 سوايع لغاية 6 داخل هنا حتى يدير belle couleur على برا، bien bien la fumée تحكم فيه على برا كاع، يتيك هكذا la croûte ديالو. ومن بعد نحكموه، نديرو avec un fond brun ديالنا و une garniture aromatique تاعنا هكذا، quelques épices، نحطوه à l'étouffée في four في gastro، نزيدو نطيبوه 5 سوايع، 6 سوايع واحد اخرين حتى تولي العظمة تخرج وحدها هكذا كيما شفتوا في الفيديو تاع البرجر تاعنا، تاع المونسترو برجر هكا ولا لا لا. واليوم رانا نوريكم كاع كيفاش نخدموا في المونسترو تاعنا، بصح باش طيبوا لازم لكم واحد هكذا هكذا. هاي تبعوا معنا. شودو. Voilà، بعد 6 سوايع كيما راكم تشوفوا راه طاح الليل. طلعنا لهم برك شوية في la température باش نزيدو نحمروهم شوية اكثر. هاهم ليك les 30 côtes تاعنا bien fumées. دوك ندوهم ونفينيوهم braisés هكذا بشوية تاع fond brun، نديروهم داخل les gastros ونديروهم في ال four، نزيدو نطيبوهم 5 سوايع واحد اخرين. دوك تشوفوا معنا هاي. Voilà خاوتي، هام ليك les plats de côtes تاعنا. وجدنا une sauce شغل un fond brun، درنا فيه la garniture aromatique déjà هكذايا، نويو به les herbes تاعنا في كلش الرند. Voilà les plats تاعنا واجدين، نديروهم في ال four classique 160 degrés 3 سوايع. طابو déjà واحد 6 سوايع هكذاك 100 degrés، en plus la fumée تاع ال bois هكذا. ودوكا نفينيهم هنايا à l'étouffée، donc braisés هكذايا، نديرو لهم 3 سوايع، نديروهم 160 degrés. بعد تشوفوا كاش يخرجوا الزبدة بهذاك ال goût fumé، وديروا بهم واش تحبوا.